والله ما عندك سبيطار في الجزائر يشرف الدولة الجزائرية. تربح ولا تروح علينا، كاع les hôpitaux تاعك مدقدقين، وقاعد في بيروك عمرك ما خرجت للمستشفى وعاينت، ولا المستشفى الجامعي في تلمسان كارثة، وقلت لك عده مرات وكي يقول المستشفى الجامعي كارثة في تلمسان نقول عاود مستشفى شعبان حمدون في مغنيه، ومن هذا المنبر نحيي سكان مغنيه. لهذا نقول للسيد وزير الصحة برحمة الوالدين تربح ولا تروح علينا، لكن ماشي صلاحية انا اللي نقول لك روح تروح، ماشي صلاحية السيد رئيس الجمهورية، ونتمناو في التعديل الحكومي يكمل معاك. السيد وزير السكن نتمناو كتعدلنا هذه القضية تاع 2,400,000 تاع السكن الاجتماعي، لان 2,400,000 راه ما تقضي والو. نطلبوا منكم ان شاء الله ترجعوها لنا 6 ملايين، لان المواطنين كاين اللي راه جا كيما هذاك اللي قال له ما راني مزوج ماني مطلق، ما جا منا ما هو بالسكنه ما هو بالخدمة مليحة. السيد وزير الفلاحة 50% تاع الجزائريين ما عيدوش، وانت دير تصريحات، التصريح تاعك طلع لك ب 6 ملايين.